दावत तिलावत कुरान करीम देता हूँ कारी मोहम्मद लुकमान साहब इब्न मुश्ताक अली खान सूरत गुजरात से आए हुए हैं, तशरीफ लाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين ما شاء الله سبحان الله يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم ما شاء الله يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله صدق الله